Ok. Alors, le cours d'aujourd'hui, c'est le système du complément. Bon, c'est un cours في الأولى كان يبان صعيب، بصح من بعد صح تولوا تشوفوا بلي vraiment cours شباب بزاف و les questions تاعه شابين و hyper tombable في résidanat. Bon, مسقسين عليه بزاف، كاين des questions تاع résidanat في ال major عليه. Alors, donc le complément, c'est quoi? Complément هذا, c'est une famille des protéines، يعني كاين بزاف تاع les protéines. Bon, حتى دروك راهم لقاو 50 وحده، 50 protéines، كيجمعوهم هذه كاع العائله تاعهم سموها ال complément. Pourquoi? كلمه complément معناتها حاجه متمم، يعني يتمم الخدمه تاع le système immunitaire. وكما درنا البارح قلنا باللي parmi les molécules اللي يعاونوا في l'immunité innée هو le complément. اليوم راح نشوفوا هذا le complément كيفاش راح يعاون l'immunité. Ok, كاين حاجه واحده اخرى بلي هاد ال protéines، وهادو les protéines شكون يصنعهم؟ يصنعهم le foie. ثاني حاجه واحده اخرى بلي هادو les protéines يتاثروا بزاف par la chaleur. هاي la inactivation par chaleur، donc هاي راني راسمينها، donc دايرين heat، يعني اذا درنا لهم une chaleur راح الخدمه تاعهم تتانيبا. حاجه واحده اخرى، وين نلقوا هادو les protéines؟ نلقوهم يدوروا في كاع les liquides تاع le corps، في le sang الى اخره، sauf زوج تاع les liquides ما كانش فيهم le complément، اللي هو le liquide céphalo-rachidien ها voilà et les urines. هادو زوج ما نلقوش فيهم ال complément. واخيرا صح عندها 3 pathways، يعني عندها ثلاثه تاع الطرق. Donc نشوفوهم هادو الثلاث طرق، راح نحفظوهم ونفهموهم très très bien. Ok, bon, هنا كاين شويه détails على هذا le complément. Complément كيما قلنا c'est l'ensemble des protéines plasmatiques اللي يدوروا في ال plasma. À l'état normal، يعني في ال repos، ce sont des protéines sous forme inactive، معناتهم zymogènes. يعني le sang تاعنا العادي دروك كي نكونوا قاعدين كاين complément راه يدور، شنو يكون inactif. Une fois يدخل un agent pathogène راح يتاكتيفا complément باش يسيي يقضي على هذاك l'agent pathogène. Ok, alors هنا nomenclature ماذا نحتاجوها؟ بالك نرجعوا لها، ما تهمناش دروك. حاجه اخرى قلنا شكون يصنعهم؟ يصنعهم le foie، ولا ال demi-vie تاعهم 24 ساعه هكا. ثاني inactivés par la chaleur و des fois inactivés in vitro، يعني اذا خرجناهم. La localisation تاعهم كيما قلنا surtout ال plasma و les autres liquides sauf le liquide céphalo-rachidien et les urines. وحتى دروك ما قلناش حاجه كبيره، قلنا بلي يصنعوا في le foie، ثانيا يتاثروا بالحراره، ثالثا c'est l'ensemble des protéines. وين متواجدين؟ في البلازما و sauf كاع les liquides sauf liquide céphalo-rachidien et les urines. Donc c'est quoi le rôle تاع هذا le complément؟ هذا le complément عنده un rôle majeur، يعني هو اللي بزاف، اللي هي هذا le CAM. Donc ال CAM, c'est quoi? C'est l'ensemble تاع، voilà, donc ال CAM ولا الاسم الثاني c'est ال MAC. هذا c'est l'ensemble تاع، دوك نشوفو en détail. نسيت الاخرى تاع دقيقه برك. Oui, complexe d'attaque membranaire. Parce que تلفت لي، نسيت l'abréviation. تسمى هذه CAM. C'est un complexe d'attaque membranaire. شنو معناتها؟ معناتها le complément راح يشكلوا بيناتهم. Complément قلنا بلي هي عائله، كاين بزاف، كاين C1 C2 C3 C4 C5 حتى C9، كاين CA CA C1A C1B C2A، كاين بزاف، كاين CI، كاين بزاف بزاف، كاين ال I، كاين ال H، كاين بزاف. هادو les compléments العائله قلت لكم حتى دروك مكتشفين 50، كل واحد le rôle. بصح واحد من les rôles تاع le complément انهم يتحدوا بيناتهم، واحد les protéines تاع le complément، ويصنعوا لي هذا le complexe d'attaque membranaire. C'est quoi هذا le complexe d'attaque membranaire؟ هذا c'est كيما نقولوا une enzyme. شا تروح دير؟ تروح في la membrane تاع l'agent pathogène وتصنع un trou كيما هكا. Donc تتقب هذه la membrane تاع l'agent pathogène، شد له تتقبها، دير له un trou ولا un pore، كي ينتقب يدخل ويدخلوا les liquides فيه ومن بعد راح يطرطق. Donc تصالح une lyse osmolaire، parce que الداخل يولي معمر بزاف le liquide اللي يكون فيه بزاف l'osmose طالعه تاعه، donc يطرطق، donc هذاك l'agent pathogène راح يطرطق. Ok, donc هذا l'un des rôles du complément. Donc هذا le complexe d'attaque membranaire ما يتشكلش غير بروتين وحده تاع ال complément، لا. يتشكل من C5b و C6 و C7 و C8 و C9. OK، تسمى كون نحسبوهم 1 2 3 4 5. هذا complexe d'Attaque يتشكل من خمسه تاع les protéines du complément. كيفاه حتى يتشكلوا كيما هكا، كيفاش حتى يترتبوا ويتلاصقوا بيناتهم، هذا le cours تاعنا راح نعرفوا هذا le complexe d'attaque membranaire كيفاش حتى راح ينصنع. صح، هذه ركزوا فيها bien parce que les QCM راح يسقسونا على هذا le complexe d'attaque membranaire كيفاش راح يتشكل. ثانيا، من بين les rôles du complément عندنا C3b كي يكون وحده كيما هكا يكون يدور في البلازما يقد يدير l'opsonisation. C'est quoi l'opsonisation؟ هي معناتها انه راح يلصق كيما البارح شفناها في ال phagocytose، معناتها راح هذا le complément, c'est une protéine، راح يلصق لي في l'agent pathogène. كي يلصقها يولي facilement يتقد يصرا phagocytose. صاي تجي الخليه البالعه هي macrophage ولا polynucléaire neutrophile ولا، و facilement ندير لها la phagocytose parce que هذا راه حاكمك شو راه شاده. هذه هي l'opsonisation. OK، هذا شكون يديرها؟ يديرها C3b اللي هو وحده بروتين تاع ال complément. وكاين ثاني واحده اخرى اللي هما C3a و C3 5، عندهم autre rôle اللي هما le rôle تاع la dégranulation ولا ce sont des anaphylatoxines. هذه c'est quoi؟ هذه بعد نشوفوها ان شاء الله bien في les allergies، في l'hypersensibilité. معناتها هادو زوج راح يفافوريزيو انه les mastocytes par exemple، parce que راكم شايفين، راكم عاقلين ها le cours الاول كي درنا intro قلنا بلي كاين des cellules تاع اللي يديروا لنا l'allergie كيما les mastocytes، كيما les basophiles، éosinophiles. هادو فيهم des granules داخل كيما l'histamine par exemple. باش يقدروا يديروا la dégranulation، باش يفرزوا يديروا sa sécrétion تاع هادوك les granules تاعهم ويخرجوهم باش يديروا l'allergie، شكون اللي حيحفزهم؟ هما هادو C3a و C5a. على بها le complément عنده un rôle في l'allergie. اصلا l'allergie, c'est une réponse immunitaire. ثاني عندهم rôle واحد اخر هادو زوج في ال chimiotactisme كما شفناه البارح. قلنا ال chimiotactisme انه ولا سموه le recrutement، وين نعيطوا une cellule نقولها روحي عاونينا. Par exemple neutrophile، من قلنا يكونوا في les vaisseaux كيما البارح شفناها، قلنا باللي l'agent pathogène كي يدخل يدخل في les tissus، راه هنا في les tissus. بصح les macrophages ما يقدروش وال cellules dendritiques يكونوا هنا ما يقدروش وحدهم يتخلصوا منه، يقولوا neutrophile روحي عاونينا. هي وين تكون؟ تكون في البلازما. هي كيفاه يعيطوا لها؟ Par mécanisme سموه chimiotactisme. شو هذاك l'appel؟ سموه chimiotactisme. يديروا les interleukines، interleukines كيما شفناهم البارح ال1 وال6 وال8 وال TNF alpha. وثاني من بين هادو les molécules اللي يديروا chimiotactisme عندنا C3a، C5a اللي هما les compléments يعاونوا اكثر. OK، donc هادو دوك بعد نعاودو نشوفوهم برك، عقلوا لي نظره عامه على هذا le complément. علاه قلنا بلي عاونا في l'immunité innée؟ Parce que اولا يقدر ياتاكي لنا le corps étranger، يدير فيه des pores ويدخل الماء الداخل ويطرطق هذاك le corps étranger par le complexe d'attaque membranaire، او يقدر يقول macrophage ارواح يعني شاد لك واحد l'antigène ارواح يدير phagocytose par l'opsonisation، او يخلي les cellules تاع l'allergie انهم يديروا la dégranulation، يليبيريو l'histamine وكاع، او انه يدير لي appel هذوك les neutrophiles اللي يكونوا في les vaisseaux يقول لهم ارواحوا عاونونا. Voilà، هذا هو pour le complément. صح، دروك حنا اللي راح نركزوا عليها كيما قلت لكم راح نركزوا parce que هادو راهم متكونين C3b، C3a. هو اصلا ال complément جاي كيما هكا كيكون يدور في le corps، بصح هذا le complexe اللي راه متكون من خمسه تاع les protéines متلاصقين هذا لازم يصنع. OK، donc كيفاه حتى راح يصنع؟ هنايا راح ندو واحد الفكره على كيف هذا le complexe d'attaque membranaire راح يصنع. هذا هو ب l'anglais يسموه le MAC ولا بالفرنسي ال CAM. OK، اللي قلت لكم يتشكل من C5b parce que شوفوا اي وحده، اي complément كاينين من 1 حتى ل 9، وكل واحد فيهم كيما نقولوا par exemple C1 فيه زوج، فيه ال A وفيه ال B. صح، donc هنايا تاع 5 رانا دايرين غير ال B. Donc ال B يلصق في 6، يلصق في ال sept، يلصق في ال huit، يلصق في ال neuf. كيف حتى راح يتشكل؟ دوك نشوفو كاين مراحل. صح، est-ce que كاين طريقه واحده باش يصنع لي هذا le CAM؟ لا، كاين ثلاثه تاع الطرق. كاين soit طريقه classique، toujours تصرا دي كلاسيك، او واحد ال pathway اسمه تاع l'actine دوك نشوفو، ولا lectine، وكاين alternatif دوك نشوفوه ونشوفو الطريقه تاع كل واحد فيهم كيفاه يقدروا يصنعوا لي هذا ال CAM. صح، كاين حاجه تاني انه هادو ثلاث طرق عندهم واحد كيما نقولوا des points هكا مشتركين كاع يمروا بيهم parce que هما مختلفين. شنو عندهم واحد النقاط مشتركه؟ شايله انهم كاع. راح يصنعوا لي في الطريق، يعني هذا ال pathway تاع ال alternatif في الطريق راح يصنع لي واحد l'enzyme سموها C3 convertase، وفي الطريق الثاني يزيد يتشكل، موراها يصنع لي واحد l'enzyme سموها C5 convertase. ومن بعد C5 convertase تزيد هي دير واحد les réactions، في الاخير تصنع لي هذا ال CAM. هادو C3 convertase enzyme، C5 convertase enzyme، وال MAC ثاني، هادو باش هادو كاع راح يمروا عليهم هذا الطريق وهادي وهادي. donc هذه الطريق كاع غادي يمروا على المرحله، بصح الطريقه راح تتبدل، ودوك نشوفوهم بال détail. حاجه واحده اخرى، معلومه اخرى باش من بعد تجينا سهله، هذه C3 convertase قال لك من اسمها شا غادي دير؟ قال لك تجيب C3 اللي هو complément protéine، ايوا دير لها clivage، تقسمها على زوج الى C3a و C3b. نفس الشيء بالنسبه لل convertase، ترجع لي C5 الى C5a و C5b. ايوا هاد C5b هي اللي نستعملوها باش نصنعوا بها ال MAC. شنو نديروا لها من بعد؟ نلصقوا فيها برك السيس والسات والويت والنف تولي لي MAC. يعني حنا le but نصنعوا هذا C5b. OK، ال B toujours نحتاجوه في ال complément نحتاجوه، بصح هذا ال a قال لك يقيسه le corps تاعنا. يعني كل ما يصرى clivage، هنا تبعوا معايا، كل ما يصرى clivage تاع une protéine du complément، شا غادي يصرى؟ ال B نحتاجوه يكمل في الطريق، يكمل في la cascade هذه، ال a يرجع للسيروم ولا يرجع le sang. OK، toujours le a يرجع le sérum. شنديرو بيه؟ نديرو بيه هذوك les réactions d'anaphylaxie كيما راكم تشوفوهم هنايا. Voilà C5a و C3a و C5a هما اللي درنا بهم les réactions هما ce sont des anaphylatoxines. Voilà، donc toujours je répète، ال B نحتاجوه في الطرقان تاعنا، دوك شوفوا كيف نخدموا بهم. اما ال a نرجعوهم le sang، هما نحتاجوهم في les réactions d'allergie ولا باش يديروا لنا la dégranulation تاع les mastocytes وتاع les éosinophiles و les basophiles. هادو المراحل كاع يفوتوا بيهم. دوك نشوفوا كيفاه الطريقه، كيفاه الطريق توصل ل C3، وكيفاه ال lectine توصل ل C3، وكيفاه الكلاسيك توصل ل C3. حتى دروك c'est clair؟ صح. Alors donc نعاودو نقراو. قال لك la plupart des composants du complément circulent à l'état inactif. كما قلنا، donc في العادي راح يكونوا يمشوا في le sang ويكونوا في l'état تاعهم inactif. Il est activé suite à l'interaction en cascade de protéines plasmatiques via une série de réactions enzymatiques. Donc كيفاش حتى يتاكتيفاو؟ راح تصير لهم une activation، une cascade، يتاكتيفا ال un بعد موراه ال quatre. دوك نشوفوا كيفاش يتاكتيفاو، وحده activer لي l'autre. هذه هي. OK، alors كيفاه حتى واحد activer؟ شوفوا، قال لك نفس الطريقه كيما تاع la coagulation. شفتو كي نقرو l'hémostase نقولوا باللي وحده تاكتيفي وحده، une cascade. شفتو شحال كاين des réactions، وحده مور وحده مور وحده مور وحده، حتى في الاخير نصنعوا هذاك الفيبرين. نفس الطريقه راح تصرا في ال complément، وحده تاكتيفي وحده، وحده تاكتيفي وحده، حتى نوصلوا للناتج النهائي اللي هو هذاك le CAM. Il existe trois voies d'activation différentes. كاين الكلاسيك وكاين la voie des lectines وكاين la voie alterne، بصح كاع يمروا بمراحل متشابهه، اللي هي la phase d'initiation. ثانيا يصنعوا لي des convertases كما شفناهم في ال schéma، C3 convertase et C5 convertase، وفي الاخير نوصلوا le CAM اللي هو le complexe d'attaque membranaire. Donc كاع هادو ثلاثه يفوتوا بنفس المراحل، بصح les détails تاعهم مختلف، دوك نشوفوه. Voilà، donc حتى دروك ما درناش حاجه كبيره. Normalement c'est clair، قولوا لي بلي c'est clair باش نواصلوا. قولوا لي بلي c'est باش نعاود. ماشي، قولوا لي صح. ميرسي ابتسام. OK، نروحوا la première voie اللي اصلا اللي اسمها، نعاود les trois étapes، d'accord؟ OK، alors OK، donc حنا هادو كاين 3 voies راح نخدمو بيهم. كاين la voie alternative، la alternative donc نشوفوها، كاين la voie des lectines، la voie classique. هادو ما يهموناش، mais les 3 voies راح يمروا بمراحل. اول مرحله اسمها l'initiation، وين راح تبدا المرحله الاولى تاكتيفا هذيك la réaction تبدا، اسمها l'initiation. المرحله الثانيه يصنعوا لي واحد les enzymes. اسمهم C3 convertase, puis C5 convertase. المرحلة الاخيرة يصنعوا لي le MAC اللي هو le complexe d'attaque membranaire، اللي هو le but تاعنا انه يصنعوا لي هذا ال MAC. هادو les trois راح يفوتوا بنفس المراحل، OK. فاش راح يختلفوا؟ راح يختلفوا في هذه في l'initiation. Donc نشوفوا كيف يختلفوا، صح، ويختلفوا surtout في هذه المرحلة تاع l'initiation، ومن بعد presque يتشابهوا في المراحل الاخرى. Alors نبداو باول مرحلة اللي هي la voie classique. Donc هنا تبعوا مليح شنو راح يصرى في la voie classique. اولا قال لك علاه تتاكتيفا، donc علاه le corps تاعنا يديسيدي يدخل في هذه la voie classique، علاه le complément يكون inactif فجاة تبان بلي لا نتاكتيفا ونبدا هذه la voie classique. علاه؟ قال لك parce que يلقى بلي كاين un anticorps لاصق في antigène ويدورو في la circulation، OK. يلقى بلي هادو زوج اللي هو سموه le complexe immun، المعقد المناعي. C'est quoi le complexe immun؟ C'est lorsque un anticorps يكون لاصق في antigène، وهادو باش لصقوا كيما هاك معناتها صرات la réaction هذيك humorale تاع LB، parce que LB هو صانع anticorps، صح صرات، وراه يدور هاد المعقد المناعي وراه باغي حاجة تخلص منها. شكون راح يجي يتخلص منها؟ Le complément، صح. تسمى هنا هذيك la voie classique c'est surtout ما تعاونليش la réaction innée، وانما تعاون بزاف la réponse adaptative، يعني تاع LB اللي ماهيش كاينه في ال programme، صح. تعاون لي LB اللي يصنعوا لي هما les anticorps. Donc هما هادو LB صنعوا des anticorps، les anticorps لصقوا في l'antigène وحبسوا له الخدمة، ils ont neutralisé الخدمة تاع l'antigène، mais راهم قاعدين يدوروا. يجي ال complément يقول له لا ما تقعدش هكا معقد مناعي يدور لي في la circulation، ماذا بيا نتخلص منك نهائيا. كيف نتخلص منك نهائيا؟ يقول له نصنع لك واحد ال complexe سموه le CAM. هذا ال CAM يقول له يدي كيما راك يصنع فيك des pores، ومن بعد يدخلوا des liquides الداخل وتصرى كيما هكا une lyse osmotique كيما هذه، صح. يقول له بصح كيفاه حتى نصنع لك هذا le complexe؟ شندير؟ Donc يدي هكا هذا le complexe immun، اول حاجة يجي يثبت فيه le complément كي سموه le C1. Donc كيفاه كون يقول لنا سؤال QCM كيفاه l'initiation تاع la voie classique، انه كان كاين عندنا معقد مناعي دور اللي هو complexe immun ولصق فيه le complément C1، صح. وفي ال QCM ثاني تلقوه C1q، OK، صح. Donc لصق فيه هذا le C1q، OK. شا غادي يصرى؟ Donc هذا كاع يبدا يولي شغل يولي لي une enzyme. هذا C1 يولي خدمة انزيم. شي يدير؟ تبعو مليح، يروح عند ال C4 ويقسمها على زوج، شي يرجعها لي؟ يرجعها لي C4a C4b. بعدها يروح لي عند ال b CB يقسمها على زوج، يرجعها لي C2b C2a. هذا ما درنا، ما تقلقوش، ما درنا والو. كان عندي anticorps لاصق فيه antigène، من بعد كي لقاهم ال complément يدوروا قال لهم عجاج وانا نجي نتخلص منكم، شندير؟ نلصق فيكم le C1، الصق فيه le C1. Donc كي يلصق في l'anticorps يبدا يدير خدمته شغل يتاكتيفا، parce que C1 كان inactif، كي يلصق في هكا في ال complexe immun يولي actif. شي يولي كي actif شي يدير؟ يروح عند ال C4 ويقسمها على زوج، ويروح عند ال C2 ويقسمها على زوج. Donc C4 تولي لي C4a C4b، و C2 تولي لي C2a C2b. هذه هي. وكما قلنا toujours ال a ما نحتاجوهمش، راكم عاقلين، نحتاجوهم غير في l'allergie. اي يقول لهم ال a انتم ما نحتاجكمش دروك، روحوا bye bye. هايل. Donc ال a C2a C4a يقول لهم bye bye، يقول لها لا بصح انتيا C4b و C2b نحتاجكم. يديهم هما زوج ويلصقهم مع بعض، كي يلصقوا مع بعض يولوا سموهم C3 convertase. يعني ça y est وصلنا للهدف تاعنا الاولي. لكم عاقلين في الاهداف شنو كنا نقولوا؟ في الاهداف شنو كنا نقولوا؟ بلي اول هدف عندنا في هذه les voies انو صنعوا C3 convertase. C'est bon، في la voie classique صنعناهم. كيف صنعناهم؟ Parce que لصقنا C2b مع C4b، كي لصقوهم مع بعض يولي يسموهم C3 convertase. Ça y est صنعنا هذا اول complément protéine هكا انزيم صنعناها في la voie classique. هذه هي. OK، هذا هو الهدف تاعنا الاساسي الاولي صنعناه. من بعد احنا قلنا le but تاعنا نصنعو ثاني C5 convertase. شا غادي يدير هذا C3 convertase؟ شا يروح يدير؟ من اسمه C3 convertase، معناتها راح يروح لي عند ال C3 ويقسمها على زوج. شا يرجعها لي؟ يرجعها لي C3b مع C3a. OK، يقولها C3b نحتاجك، بصح C3a غير bye bye، هايلة نتخلص منك. OK، C3b شدير؟ تروح تلصق لي في هذا le complexe الاول، le complexe immun، تلصق فيه. كي يولي يسموها C5 convertase. وهنا وصلنا الى الهدف الثاني تاعنا. Donc je répète، الهدف تاعنا الاول c'était quoi؟ اولا l'initiation، وصرات l'initiation. كيفاه صرات؟ انه كانوا عندنا le complexe immun، المعقد المناعي، اللي عبارة عن anticorps مع antigène، ولصق فيهم C1. وصلنا للهدف الاولي. الهدف الثاني تاعنا كان اننا نصنعوا C3 convertase، وصنعنا C3 convertase. كيفاش صنعناها؟ اننا جمعنا بين C2b plus C4b. OK، جمعنا بيناتهم ولا اسمهم C3 convertase. من بعد هذا C3 convertase شا دار؟ راح من اسمه، معناتها راح ل C3 وقسمها على زوج، عطاني سي 3 ا، سي 3 بي. سي 3 ا تخلص منه، C3b احتفظ به. صح، C3b شا درنا به؟ لصقناه في ال complexe immun الاولاني، ولا سموه C5 convertase، l'enzyme جديده. Donc C5 convertase c'est quoi؟ تساوي ال C3b زائد le complexe immun الاولاني اللي كان عندنا. Donc هذا سموه C5 convertase. وين اسمه راح يدير؟ راح يقسم لي 5، donc يرجع لي سي 5 ا، سي 5 بي. سي 5 ا يتخلص منه، C5b ها voilà. C5b شي يدير له؟ يروح يلصقه في ال 6، في ال 7، في ال 8، في ال 9، ومنه تحصلنا على ال MAC ولا على ال CAM، parce que ال CAM عبارة عن ماذا؟ عبارة عن C5b. من جبناه C5b؟ جبناه من C5 convertase اللي قسمت لي C5 en 2، صح؟ من بعد رحنا لصقناه في C6، C7، C8، C9، اللي هو اصلا le complexe انا محتاجينه. ها هو le complexe. راح يدير؟ يروح لي عند هذا le complexe immun، يدير فيه un pore، يدخلوا liquide الداخل وتصرى une lyse osmotique، يطردقوا. دروك je répète، شوفوا الا قبضتوا هذه سهله، parce que les voies الاخرين راح يتشابهوا بنفس الطريقه، نولوا غير نبدلوا الوسط وصاي. تبعوا مليحة parce que vraiment ساهله. على بالي في تجيكم صعيبه، mais من بعد تولي gâteau. Alors شدرنا؟ اولا قلنا باللي اي pathway من هادو راح يفوتوا بمراحل. المرحلة الاولى تساوي اسمها l'initiation، يعني باش تبدا هذيك la voie. علاه تبدا la voie classique؟ شوفوا من اسمها ندو طريقه باش نحفظوا. كلاسيك هذه تشبه لل CI. CI معناتها كان عندنا un complexe immun. ما هو ال complexe immun؟ هو عبارة عن anticorps لاصق فيه antigène. كي ال complément كي يشوف بلي هادو زوج كاين un complexe immun راه يدور، يروح يلصق فيه ال C1، صح؟ لصق فيه ال C1. كيفاه دروك حنا قلنا ال but تاعنا الثاني اننا نصنعوا C3 convertase. C3 convertase يساوي في هذه الطريقة عبارة عن C2b plus C4b، plus C4b، صح؟ Donc كيفاش راح يصرى هذا باش يولي هذا؟ اش غادي يدير؟ انه اولا هاد l'enzyme تروح عند C2 وتقسمها على زوج، تعطيني C2b، تحطها هنا C2 وال a تقيسها في le sang، تزيد C4b تحطها هنا ولا ال a تقيسها منا. OK، اي بالخف صاي سمعت لي C3 convertase. C3 convertase من اسمه ماذا سيفعل؟ راح يروح عند C3 ويقسمها على اثنين، اعطاني C3a، قاسها لي في le sang، C3b احتفظ بها C3b، صح؟ C3b راح يدير؟ احنا راه le but تاعنا انه يولي C5b. باش يولي C5b يلصق في complexe immun، يلصق في الحاجة تاع l'initiation مهما كانت، parce que من بعد تتبدل ما توليش complexe immun. مهما كانت حاجة تاع البدايه، la molécule d'initiation يلصق فيها. كيما هنايا راهي complexe immun، يولي C5b، يولي C5b ولا plutôt يولي C5 convertase. C5 convertase ماذا سيفعل؟ سهلة، من اسمه يدي C5 يقسمها سي 5 ا، سي 5 بي. سي 5 بي نحتاجوها، شنو نحتاجوها؟ صاي نحتاجوها في ال molécule d'attaque. لأن ال molécule d'attaque عبارة عن C5b plus C6 plus C7 plus C8 plus C9. أي يجمعهم في رحبة، يدي هذه ويجمعها مع les molécules الأخرين، ومنه يتشكل le complexe هذاك، le complexe d'attaque membranaire. Voilà، شكلنا le complexe d'attaque membranaire. Alors قال لك برك هاي l'initiation تصرا par les anticorps. شاولا قال لك ماشي اي anticorps يحفز لي le complément، كاين زوج، كاين IgM وكاين IgG، parce que les immunoglobulines ولا les anticorps في ال cours الجاي ان شاء الله كاين بزاف، كاين خمسه، كاين اي جي او، اي جي ا، اي جي ام، اي جي جي اكسيتيرا، اي جي دي. دونك حنا اللي نحتاجوه اللي يدير لنا يحفز لي le complément، خاطر الجاي يسقسيكم يقول لكم وين هو اللي يحفزوا ال complément، les immunoglobulines عندنا IgM و IgG. OK، كيف نحفظوهم؟ Parce que شوفوا هذا ال MAG تاني عندها اسم واحد اخر اللي هو ال MAG، اي تقدروا غير من تما تدوا الاسم MAG، شغل M و G، هذا مكان. Sauf ال IgG 4 صح، وين يكونوا liés à un antigène اللي هو le complexe immun. Donc toujours كي يكون عندي complexe immun متكون من اي جي جي او IgM plus antigène، هنايا la voie classique راح تبدا. هذه قال لك dans le cadre d'une réponse adaptative، bien sûr، parce que اصلا IgM و IgG باش يتشكلوا معناتها صرات لي une réponse adaptative اللي هي la réponse humorale وين يدخلوا LB صح. Donc قال لك شرح يصرا كيما قلنا la fixation تاع C1، ها هو اللي حيلصق لي في هذاك le complexe immun باش يبدا هذيك la voie. Voilà، قال لك وباش يبدا قال لك ça diffère من IgG و IgM. Bon، هادي détail مسقسين عليه une fois في ال digeste، donc درتها لكم تاع au cas où، قال لك بلي خطره je pense جاو des questions من ال digeste. Voilà، donc قال لك اذا كان عندنا donc نستحقوا زوج تاع ال IgG ونستحقوا une seule IgM. شنو معناتها؟ معناتها الا كان هذاك l'anticorps عبارة عن IgM نستحقوا غير molécule وحده، غير IgM وحده لاصقه في l'antigène. بصح الا كانوا des IgG لازم يكونوا زوج هكا ولاصقين في l'antigène، هذا مكان. Donc قال لك الا كان un complexe immun à IgM pentamère، parce que اصلا IgM الشكل تاعه جاي pentamère، جاي كيما هكا، هو في الاصل شكله العادي جاي هكا صح. نستحقوا غير molécule وحده منه، au moins 3 sites de fixation. Donc صح، هادو ما نحتاجوش هادو détails، mais قال لك بالخف activer le complément، هذه هي ماشي راهم يكملوا بالخف صح، بالخف activer le complément. IgG خاصة زوج مع plus antigène باش activer complément، هذا ما كان. عقلوا باللي ال M il est plus efficace، M، هذا ما كان. هذا ما كان في la voie classique. Voilà صح. Pour la voie الزوجة، la voie des lectines، تشبه la voie الأولى ما عدا كاين شوية تغيرات. ما هما التغيرات؟ أولا l'initiation مختلفة، الأخرى بدات لنا parce que كان كاين un complexe immun، هنا لا، هنا la voie des lectines وين تتاكتيفا؟ مين يلقاو بلي هذا le MBL يدور في le sang. C'est quoi ال MBL؟ C'est monose binding هكا حاجه، هذه c'est une molécule تكون لاصقه في ال bactérie. Donc كي يشوفوا هذه ال mannose، plutôt mannose، كي يشوفوا ال mannose اللي هو سكر لاصق هذا في اي bactérie، يبدا هذه la voie تاع الليكتين باش تتخلص لي من هذيك ال bactérie صح. Donc وين تبدا؟ اذا كان عندي ال MB، دوك عقلوا غير ال M mannose، parce que هاي des fois يكون اسمها MBP ولا بروتين على حساب بروتين ولا MBL، هذا هو اللي activer لي هذه la voie. Donc en l'absence d'anticorps، خاطي كاع les anticorps، ما يكونوش عندي des anticorps ولا complexe immun، لا، هنا في l'immunité naturelle، يعني اذا دخلت عندنا une bactérie وهذيك ال bactérie من بين المعرفات اللي يكونوا في la surface تاعها عندنا السكر ولا résidu ال mannose، اذا شافها ال complément يقولها انت غادي تاكتيفي la voie الثانيه، la voie تاع lectine. OK، شنو غادي يصرى هنايا؟ ما يجيش ال C1 parce que لا ما يتدخلش ال C1 برك، هادو كي يلصقوا مع بعض ça y est تتاكتيفا la voie الزوجه. Donc هنايا الفرق بينها وبين الكلاسيك انه ما نحتاجوش C1، هذه انتبهوا لها صح. وش غادي يصرى؟ هادي من يلصقوا مع بعض l'antigène مع هاد ال MBL، ça y est يبداو يخدموا لي الخدمه كشغل تاع C1 تاع قبيله. يروحوا شي يديروا لي clivage تاع C4 و clivage تاع C2. Clivage تاع C4 يعطيني C4a، C4b، و clivage تاع C2 يعطيني C2b، C2a. ال a نتخلصوا منه، bye bye. C2b، C4b نحتاجوهم باش نديرهم نلصقوهم مع بعض باش نصنعوا le C3 convertase. Voilà اللي هي l'enzyme الهدف تاعنا الاولانيه. صنعنا C3 convertase، اش دير لنا هي؟ قلنا بلي الهدف تاعها انها تكليفي C3، تروح تستقسم لي C3، تعطيني سي 3 ا، سي 3 بي. سي 3 ا نتخلصوا منه toujours، C3b نحتفظوا به. C3b اش نديروه؟ كيما قلنا donc حنا انا باغي نرجعوه C5 convertase. قلت لكم C5 convertase toujours عباره عن C3b plus ال molécule d'initiation. C'est quoi la molécule d'initiation هنا؟ هي هذه. Voilà، donc ها voilà C3b راح يلصق لي في هذاك الاخر، لصق لي في l'antigène الاولاني اللي عنده هذاك ال mannose. شكل لي هذا ال complexe كيسموه C5 convertase. C5 convertase ماذا سيفعل؟ راح يقسم لي C5 الى سي 5 ا، سي 5 بي. سي 5 ا نقيسوها، C5b. Voilà، هذا هو C5b، l'objectif تاعنا. C5b نلصقو فيه C6، C7، C8، C9، وهكذا شكلنا le complexe d'attaque membranaire. Le complexe d'attaque membranaire toujours شراح يدير؟ يروح يقبض هذه، يدير فيها des pores، يدخل liquide الداخل، يدير لي une lyse osmolaire. Voilà، هذا مكان. Donc la différence بين كلاسيك وبين la voie des lectines، c'est quoi؟ C'est l'initiation. L'initiation تاع الاخرى يكون كي تشوف complexe immun، هنايا كي تشوف une bactérie عندها ال mannose. ثانيا ما نستحقوش C1، غير هذا ال MBL يدير fonction تاع C1، ومن بعد نفس المراحل حتى نصنعوا هذاك le complexe d'attaque membranaire. Voilà، donc قال لك ها هو ال MBL راح يدير الخدمه تاع C1 كيما الاخر C1q، analogue de C1q عند الاخرين. في الاخير صح قال لك يصنع les convertases classiques اللي هو C4b. Voilà، et هذا مكان. OK، هذه la formation C3 convertase. C3 convertase عباره عن C2b، C4b. هذه هي C4b، C2b، ماشي C، هذه C2b، بعدا نكوريجيها لكم. Voilà، انا عارفينها. Est-ce que c'est clair حتى دروك؟ Normalement ساهل، يعني نديرو copier-coller. Ça y est، c'est clair. نروحو la troisième voie. Oui، قولي لي ابتسام. علاه؟ هي هكذا حكيمة، C4 صرالو clivage C4b، C4a، بعد C4b مع C2، C2 زيد يصرى له clivage. هاد المرة C2b هي اللي نتخلصوا منها و C2a نخليوها، يولي عندي C3 convertase هو C4b، C2a. لا لا، انا شفت toujours C3 convertase نفسها فيها ال b، ال a toujours تروح le sang. انا نعرف، انا متاكده من هذه l'information، donc نزيدو نكونفيرمي ونشوف. OK، même ال schéma هذا راه OK، دوك نفيريفيو. صح، نروحو la voie، la troisième voie اللي هي la voie alterne. Donc la voie alterne شا فيها شويه مختلفه على الاخرين. صح، في la voie alterne شا يصرا فيها؟ يقول لك في العادي هذا C3b يكون يدور عندنا، parce que toujours هي تصرا هادوك les C1، C2 راهم كاع يدوروا منهم Ca، Cb. قال لك هذا C3b يكون يدور عادي، صح، يكون يدور في le sang تاعنا كيما قلنا demi-vie تاعها 24 ساعه، يموت ويعاود يتجدد واحد اخر يترونوفلا الى اخره. Donc اذا لقى une bactérie ولا لقى mycose، لقى un champignon وفيهم واحد الصوالح معينين اللي هو zymozyme الا كان عباره عن شامبينيون ولا endotoxine. Bon، ما يهمناش هاد ال détail، l'essentiel الا تلاقى une bactérie معينه ولا شامبينيون معين راح يلصق فيه C3b، يلصق فيه صح، زائد يلصق معاهم واحد ال facteur واحد اخر سموه le facteur B. OK، هذا le complexe اللي هو C3 مع هذاك le facteur B يشكلوا لي هذا ال C3 convertase، يعني طريقه مختلفة عن الاخر. وين كنا نقسموا هنا ما كانش C2 C4 ونقسموا clivage وكاع، لا، برك C3b يروح يلصق لي في هذاك l'antigène، زائد يلصقوا معاهم un facteur B ويشكلوا لي C3 convertase. Donc بالخف وصلنا للمرحلة تاع C3 convertase. قال لك ثاني كاين واحد les stabilisateurs، واحد les facteurs اللي هما هذا properdine مع ال facteur D يستابيليزيو لي هذا le complexe. OK، من بعد ça y est، C3 convertase راح يدير le rôle تاعه. شنو راح يدير؟ راح يدير لي le clivage تاع C3. Donc C3 et C3a، C3b، C3a نتخلصوا منه، C3b يخليه. OK، ومن بعد C3b يعاود يلصق لي كيما قلنا toujours C3b باش يولي لي هذاك le C5 convertase يلصق لي في ال molécule الاولى. Donc C3b يلصق لي في ال molécule الاولى اللي هي هذه، اللي هي هادو les antigènes، les clivages C5 الى C5 A C5b هي مع C9. كل complexe كل هاد البغي ولا هذا انه لي ما قلت لكم l'initiation ما كانتش parce que شاف un complexe immun ولا شاف une bactérie فيها ال mannose، انما شاف des bactéries ولا شامبيون معين راح لصق فيه برك C3b غير هكا، زاد معاهم ال facteur B وشكلوا لي بالخف هذاك C3 convertase. ومن بعد نفس المراحل C3 convertase. C'est bon، le son جا صح. C3 convertase دار الخدمة تاعك، cliva لي C3 الى C3a C3b، C3a تخلصنا من C3b.